السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. قبل ما نبداو الفيديو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. والفيديو تاع اليوم جبت لكم مشتريات امي، هذو كاع ماما شراتهم، ربي يحفظها، ربي يطول في عمرها ان شاء الله يا ربي، وربي يخليها لنا تاج فوق ريساننا. L'électroménager هذو كامل مشتريات امي تاع l'électroménager. نبداو بهذه ال friteuse الهوائيه، المقلاة الهوائيه. هذه ال friteuse عادي تاع الزيت. hachoir هذا يا البنات، هذا hachoir واش نحكي لكم عليه، روعه روعه روعه. دوك نحلهم لكم ونوريهم لكم بالواحد. وشرات كوكوطه حلم حياتها امي، هذه الكوكوطه السبت كانت حلم حياتها حتى تحقق ان شاء الله بربي. هذو كامل كانوا حلم حياة امي وربي يفتح عليها وشراتهم بشوية بشوية وما شاتش كلش مع بعض. المهم شرات هذا ال batteur وشرات هذا mini hachoir اللي يمشي بلا électricité، ماشي بلا électricité، يتشارجا قصدي. وشرات هذا ال hachoir، راهم دايرين حاله في الاسواق، هذا عندها بزاف من شراتو واستعملاته. المهم هذوما مشتريات امي l'électroménager، دوكا نحلوهم مع بعض. هذو هما l'électroménager اللي شراتهم ماما. بعد ما حليتهم راح نوريهم لكم وحده بوحده، بصح طريقه الاستعمال تاعهم ما نوري لكمش اليوم حتى كي نخدم بهم ونوريكم كيفاه يشعلوا كيفاه. البنات خاطر الفيديو يجيني طويل وراني عيانه في الحقيقة. هذه هي المقلاة الهوائية اللي شراتها، شراتها هذه 4 ملايين و100، كل واحد نعطيلو ال prix تاعو، وماشي la publicité البنات، شرينا كل حاجة بدراهمنا، ما ندير la publicité لا والو، ونقول لكم كل حاجة كيف تخدم وكيف. المهم المقلاة الهوائية هنايا هكا تنحل، هنا ديروا les frites تاعكم، les frites تاعها شوية شوية، البوراك bien، درنا فيها الحوت جا روعه، بصح les frites تاعها شوية شوية. راني نقول لكم بكل صراحة، هذا هو لهنا ال réglage تاعها باش تريقلوها. هذه هي قلت لكم هذه السومه تاعها 4 ملايين و100، مقلاة الهوائية، وهاي la marque اللي حبيتو تشروها وماشي la publicité. نهضر ونعاود. نكملوا في l'électroménager. شرات هذا ال hachoir، شراتو 300، batteur عفوا، شاتو هذا ال batteur يعني la marque Sonashi، شاتو 350، batteur تعرفوا كامل. شراتو مع هادو تاوعهم les fouets، وهادو اللي jamais استعملناهم في حياتنا، الشعب الجزائري jamais استعمل هادو، هادو نستعملوهم، هادوك jamais نستعملوهم. هذا هو ال batteur، خاطر حنا خصنا batteur في الدار وما عندناش، ايش هكا خصني batteur. المهم نكملوا. هذه المقلاة ال friteuse العادي تاع الزيت، فيها زوج هكا السلة تاع الزيت، هذه شراتها 2 ملايين لا لا، 1,200,000. هذه فيها زوج دربت 5 رواتر زيت، على الازمة تاع الزيت لا كاينه البنات. هذه هي la marque تاعها، هذه normalement هذه هي la marque تاعها، وقلنا انا نعاود ماشي la publicité. قلت لكم ترفد 5 رواتر، يعني لهنا ترفد 2.5، لهنا ترفد 2.5. هذه هي البنات، نغلق هكا، وهذه تمشي في électricité وبالزيت. هذه هي شابه و présentable، وهذه شريناها على جال، ماشي على جال، على جال les frites وعلى جال اكثرتها المقروط. هذه هي. شرات هذا mini hachoir اللي ما فيهش البريزا يتشارجا، هذا استعملناه و pratique وهايل في الاستعمال تاعو البنات. فيه ثاني ال fouet، هذا ال fouet تاعو، وفيه هذه تاع يقولوا هذه تاع المايونيز الله اعلم ولا تاع البيض، هذا يطلع البياض البيض. وفيه هذا استعملناه، هذا عندها بزاف. هاو البنات لهنا يشعل، قلت لكم بلا الاخر، شوفوا لهنا شعلت الضوء احمر، ها لهنا ال batterie راهو faible، ها كيفاش شعل، شتو البنات راهو شعل ماشي batterie faible. ولا هنا تحبوا تزيدوا في هكا، كل ما تطلقوا كل ما يزيدوا له في السرعة تاعو، كيما حنا نقولوا في ال vitesse تاعو. voilà شوفوا هكا، وبعد تعاودوا لهنا وحده راهو طفى. شتو هذا pratique وهايل و mini hachoir، وشاتو 180,000. ماما قدامي تعطيني في السوام. المهم نكملوا. شرات هذا ال plateau المعروف عالميا ومعروف جزائري، كاع الشعب الجزائري عنده، تاع 260، هذا 240. هذا فيه trois vitesses ثانيك. هذا شريته تاع كل يوم، يعني حبيت نشاركو معكم. هذا déjà خادمين به شحال من الخطره. البنات، في l'électroménager شرات هذا hachoir يا البنات، روعه، ما عندي ما نهضر فيه. هذا في الحقيقة انا اللي قلت لها شريه على جال الكاوكاو واللوز تاع العيد ان شاء الله، ولا تاع الكاطو راني نخدم. البنات، هكا ينفتح، شوفوا، ها هو هكا، ديروا له هكا ينفتح، وفيه les vitesses، وهذه كي تولي تخدم تطلع وتهبط. قلت لكم ماشي دوكا نوريكم كاع كيف نخدمو. كي يكون عندي هكا كاطو ولا في رمضان ندير بقلاوه ولا، نوريكم كيف يخدم. ويخدم لهنايا digital، هذوما digital. هذا شراتو 920 ولا 900 pile، هذا شراتو 900. هذا ال friteuse كاع شراتهم من الجي، وصلوهم منا. شفتو؟ شوف شباب هذا روعه. هذا اللي قلت لها شريه، عجبني. شوفوا شباب، même الشكل تاعو هايل. المهم نكملو. هذا هو هذا ال hachoir. حلم حياة امي، هذه هي حلم حياتها، حتى كي شراتها فرحت. الحمد لله، ربي كتبها لها وربي حقق لها الحلم تاعها وربي رزقها. شرات friteuse، شرات كوكوطة. هذه قلت لكم حلم حياة أمي، هذه هي الكوكوطة. هذه ماما شراتها، ربي يحفظها إن شاء الله، ربي يحقق لها حلمها وربي يرزقها إن شاء الله، ويرزق كيما رزقها إن شاء الله يرزقكم. هذه بالساعة، هي كانت حلم حياتها كوكوطة تاع الساعة. هذه شراتها 10 ريتلات ب4 ملاين و300. تفتح، تعرفوا كيف تفتح كامل هكا، وفيها الكسكس تاعها. كيما انا لهنا راني بعدت في روحي باه ما نبانش، هكا، والغطيوه تاعها وبعد تحطوها. شوفوا كي نطيب فيها نوريكم كيف تخرج، وتغلقوها هكا. وهذو لهنا normalement لهنا الخضرة ولهنا الدجاج، مازال ما طيبناش فيها. هذا عندها واحد اليومين من اللي شراتها. هذوما l'électroménager تاع امي اللي شراتهم، هذو l'électroménager كامل ماما شراتهم، ربي يحفظها ان شاء الله، وان شاء الله كيما رزقها يرزقكم نتوما، وربي يطول في عمرها ويخليها تاج فوق ريسانا ان شاء الله. كما قلت لكم في الاخير، دمتم في رعاية الله وحفظه، صحة رمضانكم، ان شاء الله تصوموا بالصحة وهنا، ومع السلامه.